غادي تقاد القمر ديالك. هذا للمبتدئين، هذا الفيديو للمبتدئين. بهذه الطريقة هكا اللي تبعتي هذا الفيديو من الاول حتى الاخر غتقاد القمر، اي قمر عندك غتقادو. السلام عليكم، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنوريكم بعض الاخوان اللي كيقول لك كنشد شي قمر ولكن ما كنلقاش في ال récepteur ديالي، ومن بعد كيدخل شي قمر كيبحث فيه. شد الطور بحال هكا دابا، شد الطور في الطبسيل ديالو مثلا، ولا البادر، ولا اي قمر معين، اي قمر معين شدو في الطبسيل ديالو، ولكن مي جا كيقلب بحال هكا باش يدير البحث فيه باش يطلع هذوك القنوات، كيقلب ما لقاش، كيطلع لهاد القائمة ديال الاقمار كيقلب ما لقاش. بحال هكا دابا الطور ما كاينش في هاد ال récepteur، بحال هكا مثلا كنعطيكم انا الطور دابا ما كاينش في هاد ال récepteur، كيقلب تاعيا ما كيلقاش. كيفاش واش كيدير؟ كيمشي كيبحث في قمر معين، كيشد قمر بحال هنا دابا الطور ما كاينش مثلا، دا الطور هو كيجي كيبحث، كيختار شي قمر من هادو وكيبحث فيه مثلا، كيدخل في السبعة ويبحث فيه عادي، غيطلعوا ليه القنوات. ولكن من بعد كيكتشف القنوات ما خدامينش، فيهم ال signal وكلشي ولكن ما خدامينش. علاش؟ حيتاش غيدخل هذا الحرف اللي خاصو اللي مهم ديال القمر، هو بحث غير في قمر، او دخل دار اضافه نيت ودار شي قمر وصافي عادي، كتب شي سميه كما كانت عادي. اليوم غنوريك كيفاش طريقه تضيفها. كاين اللي داب زعما سيمانه 10 ايام والو تاع وفاتو. واحد الاخ نيت من القصر الكبير داب زعما شي شهر تاعيا، قال لي ما باش يتفتح، قال لي راه المشكلة حقا عندي في ال récepteur ما كيفتحش. قلت ليه من ماركة عندك؟ قال لي ها الماركة. قلت ليه يا صاحبي راه كيفتحوا هذاك. قلت ليه كيفتحوا؟ قال لي وراه دخلت عييت ما عرفتش ما ندخل. قال لي كيدخل كيعطيني كيتقلبوا لي الارقام، قال لي كندخل الارقام كيتقلبوا لي. اليوم في هذا الفيديو غنوريك كيفاش تبع من الاخر اي قمر، اي قمر. انا غنعطيك واحد القمر، ولكن اي قمر تطبق عليها الطريقة غادي تهنى، واخا ما تعرفش. انا كنهضر الاخوان اللي اول مرة باغي يدخل قمر، المبتدئين، كيفاش الطريقة. اول حاجة بعدا ملي كتشد القمر ديالك في الطبسيل الفوق وكتجي كتبحث، واخا غنطول عليك بشوية، ولكن كاين الاخوان اللي كيقول لك شرح لينا مزيان، كاين اللي فاهم راه كيقول لك طولتي، ولكن انا كندير هذا الفيديو اللي ما فاهمش، كنديرو اللي ما فاهمش. هادشي اللي كاين. اول مرة كتجي كتشد القمر، كتدخل لهنا، شديتي القمر قاديتيه كلشي مزيان، كتدخل لهاد القائمة ما لقيتيش القمر. بحال هنا الطور ما كاينش عندنا، هما ما كاينش عندنا الطور. بغيت دير ليه اضافه، ما تبحثش في القمر، ضروري دير ليه اضافه، حيت الا بحثتي ما غاديش تفتحوا لك قنوات. غادي نجيو لهنا نديرو اضافه بلا ما نطول عليكم اكثر من هكا. كدير اضافه لهنا، كتجي الاضافة ها هي، كدير اضافه. اول بعدا قبل ما دير الاضافة خصك تعرف هاد التردد، هاد الطور كيفاش بحال هكا، كيفاش هو كاين. خصك تصويره بعدا ولا اي حاجة، المهم تصويره ولا مكتوب ولا، وساهل باش تجيب تصويره. انت مثلا عندك دابا الطور، شديتي الطور بغيتي تبحث، ساهل تدخل شي مجموعة لشي صفحة لاي واحد وغتعلق لتحت، الله يرحم لكم الوالدين، يصور لي شي واحد الطور كيفاش عنده في ال récepteur او لاي قمر، اي قمر. المهم تذكر القمر اللي بغيتي، تقول لهم صوروه ليا كيفاش داير في ال récepteur الله يجازيكم بخير، ولا كتبوا ليا كيفاش داير. هذه وحده. فاش يكتبوا لك ساهل، غير تدخل شي منشور يكون جديد يلاه مرمي بنهار، ولا ما تمشيش شي واحد اللي قديم، شي منشور جديد باقي في الصفحة في مجموعة في اي حاجة وتعلق عليه، صوروا ليا، راه غيصوروه لك الاخوان، ولا مول المنشور غيصوروا لك، ولا ما كاينش المشكل، ولا يكتبوا لك كيفاش داير، وانت غتهز هذيك التصويره وتجيبها بحال هكا، بحال هكا الطور دابا شتيه. هادي تكون عندك بعدا، عندك دابا عليه معلومة بحال هكا، تعرفوا كيفاش داخل بعدا اولا. من بعد جي طريقه حتى تقادو بحال هكا، نوريك كيفاش حتى تقادو بحال هكا. غادي تجي دير اضافه، غادي نديرو اضافه بحال هكا. اول حاجة كاين اللي كيكتب 8 مثلا، كيزيد 0، كيقول لك بحال هكا باش يتكتب ليا. حنا كندير انا دابا ما عارف والو، انا ما عارف والو دابا، بغيت ندخل هاد الطور ما عارف شي حاجة، كتبتها بحال هكا. بطبيعة الحال غتلقى هنا الشرق، غدير الغرب، انت عارف الغرب غادي تكون عارفها هاد اللي بطبيعة الحال. هنا غنخلوها على الكيباند. وغادي نديرو ليه OK. رد معايا البال، هنا عطانا غير 8. غتشوف هنا وهنا ما عطانيش هذاك الشيء اللي بالضبط. شتي كاين اللي كيوقع بحال هكا، كيوقعوا الاخوان بحال هكا، ما عطانيش. اش غندير؟ غادي نمحيه، غادي ندير ليه الحذف. ها هو الحذف، غندير ليه الحذف، ندير ليه نعم، وها هو التحذف. نعاود ندير ليه اضافه من جديد، نعاود ندخلو، كنبقى معاه حتى نجيبو بحال هكا، ولكن هذه تكون عندك باش ملي تشوف هنا تشوفو هنا. غادي ندير بحال هكا، غندير 8. انا ندير راسي ما عارفش دابا، انا ما عارفش بين ندخل هاد الطور، ما عارفش، عندي التصويره ولكن باش نطبقها هنا ما عارفش كيفاش نطبقها. غندير 0 وغندير 0 بحال هكا دابا، شتيها. غندير ليها هنا الغرب، هاد اللي راه كنعرفوه في الغرب، راه غتعرف القمر ديالاش. كديرها هكا، هنا عطاتني 80، عطاتني 80. غنجي نشوفها واش مطبقه مع هادي، ما مطبقاش معاها، غادي نمحيها. انت الا ما عارفش، انا كنقول لك اي قمر طبقها عليه، كنعطيك قمر باش تطبق عليه اي واحد، واخا ما يكونش الفيديو طبق هاد الطريقة غتدخل اي قمر. فقط تكون عندك هادي، غادي نحذفوه. كاين اخوان اللي ما عارفينش كيفاش يدخلوا قمر، هذا درتو الاخوان اللي ما عارفينش كيفاش يدخلوا قمر. غادي ندير اضافه عاوتاني، ما عنديش مشكل، نداب زعما حتى يطلع، واخا انا ما عارف والو، فهمتني، انا ما عارف والو، غنداب زعما حتى يطلع. غندير 8، غنعاود 0، غنعاود 0، غنعاود 0. هنا عطاني غير ما عطانيش 8. قبيلة دوك اللي دخلت خاصني نعقل، دخلت هادي ما عطاتنيش، دخلت هادي ما عطاتنيش، هاديك ما غتعطينيش. دابا اش بقى ليا؟ بقى ليا واحد الرقم اللي بقى ليا هي 8، حيتاش درت هذا وما عطانيش الاول، شتيه 0 فاصلة ما عطانيش، زدت 0 حداها ما عطانيش، جربتها mais زدت 0 الثاني رجعوا لي الزيروات. هي اش بقى ليا؟ بقى ليا غير 8. mais بقى ليا 8، غنهبط هنا غندير الغرب وغندير OK، وهنا هاني لقيت القمر صحيح، هنا لقيت القمر صحيح. هنا غتشوف في التصويره اللي عندك او الكتابة اللي عندك اللي مكتب، وتشوف هذا، وهنا غادي ملي تطبقو غتلقاه نفسه. وبهاد الطريقة الا كنتي ما عارف والو، اول مرة بيدي في قمر وما عارفش على القمر كيفاش يتكتب، الا طبقتي هاد الطريقة هي راه غادي تضيف القمر كما هو. تبارك الله عليكم، تحياتي لكم، هذا درتو للمبتدئين. تحياتي لكم، تبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله. اللي عجبو الفيديو يبارطاجي مع الاخوان، وتحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.